السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في قناة منوعات إيناس. اليوم غنشارك معكم فطور في الطبيعة وغدا تا هو في الطبيعة، ومرحبا بكم. والطبيعة، هانتوما الطبيعة كي دايرة. الطبيعة لوحة فائقة الوصف والجمال، صيغتها حكمة الخالق سبحانه وتعالى، فهي هبة الله للإنسان بكل ما فيها من ماء وهواء وطيور وحيوانات وأنهار وبحار وجبال وسهول ووديان. وهي سر من أسرار الله تعالى التي أودعها في الأرض وسخرها ليتمتع بها الإنسان. سبحان الله. هانتم الطبيعة كي دايرة، ما شاء الله، جميل. والهدوء، هانتوما سبحان الله العظيم. جينا حنا وليداتنا ليها وغنشارك معكم فيها واحد الفطور وواحد الغدا. من بعد عاوتاني غنتغداو وغنشارك معكم واحد الغدا واحد الرفيسة. وكنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم وعلى الاشتراكات ديالكم، كتحفزني. ودابا ها هو الفطور ديالنا، هاد الطبلة ديالنا الفطور. ها نتوما جايبين الكيكة، جايبين كلشي، وغنمشي انا كندير صوب اتاي. جينا حنا والعائلة، انا كنصاوب اتاي والقهوة. زوين بزاف والدراري عجبهم الحال بزاف بزاف. ها هو الحليب ديالنا، ها هو فاض. ها الوليدات كيلعبوا قدامنا. هادو الرغيفات هما نسخنوهم. شوفوا الطبيعة كي دايرة والهدوء، سبحان الله. نسخنو الرغيفات باش نفطروا. حنا يلاه جينا دابا شوية. ها نتوما الطبيعة، انا كنصور شوية هكا وكنوريكم الطبيعة باش تشوفوها، وكنتمنىكم تزوروها، تجيبوا وليداتكم هنايا. غنصاوب واحد الكويس القهوة دابا، عندي هاد الماكينة غنصاوب بها. نصاوب. ها هو طلع زوينة بزاف صراحة. غنديرو الحليب. ما تسخاش الواحد صراحة في الطبيعة، ما يسخاش يجي بقى يقولون بقى ديما نمشي. هاهي الكويز القهوة هو موجود. ودابا غندوزو. هانتوما اتاي بالصحة والراحة. هانتوما تشوفو الطبلة، هو اتاي وبالصحة والراحة الفطور، وكنتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم. هانتوما نوريكم دابا الطبيعة كي دايرة، وغندوزو تشوفوا معنا الغدا. انا اختصرت لكم، ما درت لكم بزاف. ها هي الرفيسة ديالنا. نقطع الرغايف طوالين باش كيجيو زوينين. ها هو معايا، انا كنقطع. هانتوما كي كيجيو، باش كيجيو المنظر ديالهم صراحة كيجي زوين في الطبسيل هكا كتحطو ولا في الكسرة ولا. قلنا شنو غنديرو. قالت لي اختي نديرو رفيسة، قلت لها يلاه نديروها. حتى الوليدات اصلا طلبوها لينا، قلت لهم نديرو رفيسة. حنا صوبناها، حنا اصلا خصك تشرمل داكشي في الدار. حنا جينا غير طيبنا هنايا. كدير واحد 4 البصلات ولا 3 المهم، والحلبة، ولا اللي بغى الحلبة يديرها، اللي ما بغاهاش ما يديرهاش. والثومة السمن مهم، والبزار والخرقوم. وصافي كتربط واحد القزبر وصافي. ها هي الرفيسة ديال هي صافي. وكدير الدجاج كتشرملو صافي. ها هو، ها انت رديتيها صافي دغيا دغيا.
ها انتما المنظر كي داير. نقطعو هاد الرغيفة. ها انتما معايا. كي كتجي رائعة. نزيد نكمل. مازال عندي رغيفة ما كملتهاش. عرفتو الطبيعة زوينة زوينة بزاف، والهدوء سبحان الله العظيم. الهدوء التام. والوليدات تبارك الله كيلعبوا وعاجبهم الحال. دابا النهار الثاني مشينا، النهار الاول غدا عاوتاني قلنا نعاودو نمشيو عاوتاني. دابا العطلة وثاني نهاية الأسبوع، ماشي صراحة العطلة، ثاني نهاية الأسبوع كنمشيو. هانتوما الطبيعة كي دايرة. مازال كنقطع. مازال كنقطع. المهم داكشي كيجي زوين واحد الرفيسة ما شهيتكم فيها. سمحوا لينا بزاف ومرحبا بكم. هانتوما نوريكم شوية الطبيعة باش ما نتعطلش عليكم. سمحوا لينا كنتعطل عليكم شوية، تقطع شوية كيكون. زوين. هانتوما انا قربت نسالي، مبقى والو، بقى شوية، بقى لي غير شوية نسالي. الرغيفة عندي بزاف. دابا البرد الواحد الرفيسة هي اللي مزيانة زعما صراحة. الثومة كتبغي رفيسة، كتبغي الثومة، وكتبغي السمن. ايوا الأكلة الشعبية الزوينة اللي الأكثرية كيبغيوها. ها هي دابا سالينا هاد الرغيفة، ها هي ساليتها صافي. دابا غنسخنها، نحاول باش غنسكيو. ها هي. ها انتما الطبيعة. انا كنسخن الرغيفة بلا ما تسخن باش نسكيو، باش كتجي زوينة، كتجي سخونة. انا قطعتها طويلة مشلضة قول. ها انتما مرحبا بكم. ها هنايا نديروها في السيفون، نغطيو عليها بما نعاودو عاوتاني نصاوبو الخضر. ها نسخنوها. قد ما تسخن شوية راه كنوريكم شوية الطبيعة باش كنبدل لكم شوية شوية هكا وشوية هكا. أنا قريبة نسالي. وكنشكركم بزاف بزاف على صراحة، يعني كحفزتوني أنني نزيد ندير فيديو آخر. أنا سخنتها. مع قطعت الرغيفة بزاف مازال ما كملت. دابا نشوفو نذوقو المريقة ديالنا فين. ها هي نذوقوها نشوفوها. أنا العدس الحيمة كلشي مزيان وهداك
كاين اللي اختياري، كاين اللي كيبغي الحلبة يديرها، كاين اللي ما كيبغيش ما يديرهاش، ولكن السمن ضروري، السمن هادشي زوينة والثومة. ها هي الرفيسة ديالنا قربات، غير كنسخن باش نسكي صافي، ونعيطو على الوليدات يجيو يتغداو، حتى نتوما مرحبا بكم، وكنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. صافي هي تغلى تغلى ونحطو. ايوا ها حنايا نوريكم شوية الطبيعة، باش كنبدل لكم شوية باش ما تقنطوش. ها هي ديالنا الرفيسة، بسم الله. صافي كلشي كيتسنى الرفيسة. صافي نزيدو شوية ونحط للدراري تا همايا. ايوا نبداو نسكيو دابا، وكنتمنى تعجبكم. صافي تسقيوها مزيان باش تشرب، حتى دابا البرد راه دغيا كتبرد، خصنا دغيا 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 دغيا. الثومة نحطها هنايا، الثومة عرفتي غزالة غزالة غزالة، كتشهي سمحوليا. ها هي نزيدو ديك البصيلة حتى هي، مزيان. رفيسة واش من رفيسة، اش غنقول لكم، رفيسة رفيسة في الطبيعة في المحمية سيدي بوغابة. هانتوما كي كتجي، هانتوما انا كنوريكم كي كتجي، وبالصحة والراحة، وشكرا بزاف بزاف.